Salam alaikum. J'espère que vous allez bien. Devoir surveiller numéro 1 تاع الفصل الأول trimestre numéro 1 ومادام نلقاو بروميير اني حين نلقاو دائما على comment se laver les mains و comment se laver les dents et comment se laver الجسم. كيفاش ننظفوا الجسم تاعنا، كيفاش ننظفوا الاسنان تاعنا، كيفاش ننظفوا الايدي تاعنا. ليسونسيال دائما راح نحكوا على شغل نظافه البدن يعني جينيرالمون. راح يجينا تكست نيميرو 1 هذا حكينا على لو لافاج دي مان. دونك جو لي لو لافاج دي مان اي ان جيست اسونسيال، يعني هي جيست او كما نقولوا جيست يعني حركه او تصرف كما نقولوا اساسي دون لافي de tous les jours في الحياة كل الأيام qui permet de réduire le risque، يعني تسمح لنا بتجنب الأخطار du maladie ou d'éviter la transmission de ces microbes à d'autres personnes، يعني تمنع الانتقال تاع الميكروبات بين الأشخاص. ne pas oublier regardez bien ne pas يعني راه عندنا نيجاتيف، لازم ننبهكم على هذه النقطة. Ne pas oublier de se laver les mains tous les jours avant et après chaque repas. يعني ما ننساوش ننظفوا les mains تاعنا الأيدي tous les jours كل الأيام avant et après chaque repas، يعني قبل وبعد كل وجبة. Pour se laver les mains لكي نغسل الأيدي il faut évidemment يجب علينا بانتظام il faut بانتظام se servir de savon soit solide soit liquide. l'eau seule ne lave pas، يعني شغل لازم نستعملوا صابون سواء يكون عندنا سوليد يعني صلب ولا ليكيد يعني سائل، لانه الماء وحده شغل نو لاف با مي يدير والو ما ينظف والو. اوكي يقول لك دون لو تيكست اون بارل دو، يعني على واش رانا نهضروا. بارل هو يتحدث، هذه اشفاو لهذه الكلمه ومامتو اشفاو لهذه الكلمه الاخرى اللي يقولها لك هي لو تيم، يعني اعطيني الموضوع. لو تيم هو الموضوع. نفس الشيء لو كان يقول لك لو تيتر، يعني لازم يكون على بالكم بهذون ثلاث حوايج. لو تيم موضوع، لو تيتر هو العنوان. كون يقول لك بارل دون لو تيكست اون بارل دو، على واش رانا نهضروا حنا باينين. راح نشوفوا لي تيتر عندنا لو لافاج ديما، واش عطينا لي شوا، عطينا لافاج دي دون، لافاج دو فيزاج يعني الوجه، لافاج دي دون هي الاسنان، وعندنا لافاج ديما. المهم خيروا لافاج ديما. كي نولي كاع ما نعرفش راح نشوف لو تيكست. عندي هذه فوتوكوبي لي هذه نحطها. هاني جاوبت الكيسيون نيميرو 1. لو كيسيون نيميرو 2 يقول لك لو تيب دو سو تيكست. شوفوا انا مين يقول لي لو تيب وين نهضر لك على كومون سو لافي لي ما، والبروجي ان تاع بروميير اني دائما راح يكون اكسبليكاتيف يعني تفسيري. النص التفسيري هذا دائما يحكينا على لافاج ديما، لو لافاج او بيان لو بروساج دي دون يعني غسل تفريش الاسنان، ويحكينا على ليجين كوربوبال يعني نظافه الجسم. اوكي تاع دوك احنا شنو نخيرها ما يعطيني الاكزامبل. ناغاتيف انا كي نشوف كلمه ناغاتيف يحكي لي على قصه، وانا ماشي يحكي لي على قصه قصصين ولا لا. ارغومونتاتيف معناتها حجاجي، وانا ماشي يحط لي في حجه ويبرهن عليها ولا موضوع فيه يحتاج حق انه دير حجه. نو دونك خيرو اكسبليكاتيف اللي هو تفسيري، يفسر يهضرنا على موضوع، يفسر لنا علاش لازم نغسلوا الايدي. نقولوا بور ايفيتي لي ميكروب، بور اسمو ريدوير لو ريسك دو مالادي. صح. لو كيسيون نيميرو 3 قال لك ديما هما بعد ما تكملوا اسمو لو تيم، بعد ما تكملوا لو تيب ديما حنجيكم كيسيون على النص تاعنا. واش قال لك؟ كومبليت ا بارتير دو تيكست. وشو كومبلي؟ كمل. عطالك لو لافاج ديما لو لافاج ديما راني لقيتها في النص، تروحوش العنوان حوسوا هي في النص، مش اذا باينت لكم ولا. اوكي هاي قال لكم لو لافاج ديما هاي نفسها. بعد قال لكم هو عطى لكم انا نبدا، عطالي منا منا نبدا. نروح نكمل. قال لك كمل. نروح نكتب وين نوصل حتى البوا. هاي وين ما نحبسش حتى نلقى بوا. داكور تحبسيش عاد فاصله، حبسني عاد البوا. اوكي ونكملها. هاني كملت الجواب اللي بعده. بعد واش قال لك؟ كو بيرمي دو ريدوير لو لافاج ديما. هاني يعطيني سؤال كيما هذا في علامه استفهام. نشطب على علامه استفهام، نشطب على الكلمه الاولى كو كون كيل. هذه الكلمه الاولى نشطب عليها، نحط يدي هنايا ما نسحقهاش. نروح لي من ورا بيرمي دو ريدوير، نروح نحوس، نروح نتبع من النص. بيرمي دو ريدوير هاني لقيت بيرمي دو ريدوير.
تسمح لنا بواش ايفيتي ولا نتجنبوا هذه غسل الايدي. نبدا من permet de réduire le risque des maladies ou d'éviter la transmission de ces microbes à 2 autres personnes. تسمح لنا بعدم انتقال البكتيريا في كذا كذا كذا. راهي ونعاود حطيتها كيما راها ودرت لكم غسل الايدي هذايا واش يسمح لنا ايفيتيو. يسمح لنا ايفيتيو لي ميكروب نورمالمون اخطر والخطر تاع الاصابه بالامراض. هاني ايفيتيتها وين تبعتها هاي وين permet de réduire le risque. permet de réduire de risque. اوكي وهنا واش عاطيني permet de réduire lavage des mains. صح ريبوند باغ فري او فو. فري او فو نبهكم الحاجه اذا لقيتوا الكلمه نفسها في النص وبعد لقيتوا برك زايدين لها نو با معناتها راهي فو. خلاص نروح الكلمه الاولى لو لافاج ديما غسل الايدي ايتان جيست. هاي وين نفسها في النص لافاج ديما ايتان جيست. اوكي راه مليح هنا قال لي جيست قال جيست بعد هنا واش كاتب لي ايسونسيال معناتها حاجه مهمه امبورطون. هنا واش قال لي نو سيكوندير ثانويه وهذه امبو نو. انا ما نفهمش الفرنسيه مادام كيفاش ندير نروح نشوف كلمه هنا ايسونسيال ولا نروح نشوف كلمه سيكوندير باينه الكلمه مبدله طول فوق. روح للدوزيام il nous faut pas. عاود لكم نو فو با هنا انا راح نحوس نشوف صح اسكو داير il nous faut pas في التكست ولا لا. وشين هي قبل il nous faut pas laver les mains لا يجب عليك غسل الايدي avant et après chaque repas. انا شفت هذا وين chaque repas هاي وين avant et après هاي وين tous les jours كل الايام. لو لافاج ديما قال لك نو با اوبلي ما تنساش واش ما تنساش تغسل يديك كل ايام قبل وبعد. اسكو قال لي il nous faut pas لا يجب عليك نو هنايا فوق. اللي بعده pour se laver les mains هاي عندي pour se laver les mains il faut évidemment ما كاش évidemment بصح كاتب لي se servir كاينه se servir دو قال لك صافون ديروا صافون سوا ليكيد من بعد قال لك لو سول يعني الماء وحده نو لاف با ما ينظفش. واش قال لي يجب عليك استعمال اللو هنايا الماء سولمون وانا واش قال لي هنايا نو با عندك تستعمل برك الماء وحده خاطش ما يفيد والو. دونك هنايا الشيخ لا غاد فوق. اللي بعد كومبليت لو طابلو سويفون وهذه دائما يديروها لكم تاع البريمير اني. حنا عندنا لافاج هذه اي انا راح طول نفس الحاجه لازم نشفردون 3 اج باردون نبدل ستيلو باسكو مش باين. عندي اج وعندي اومو وعندي اسيون. انا نحفظ دون 3. غيعطي لي هذا الاكزامبل هذا الشكل هذا فيه فيرب وفيه راديكال وفيه سوفيكس. الراديكال هو الاساس شايفين كيعودوا نبنوا في دار لازم نبنوا الاساسيات دوك 4 ما لازمش يتنح. وهذه الزايده اللي نزيدوها من التالي وهذا الفيرب فعل. دوك نفهمكم هذا الدرس قرينا احنا نوميناليزاسيون انه الفعل نروحوا نحولوه الى اسم. عطالك هذه الكلمه كي نعاودوا نحولوه الاسم نروحوا نحولوا او ار تاعو يخي افعال ثانيه يكملوا بو ار اي ار ار او. هيا نروحوا حنا نحو الاو ار تاعنا ونزيدوا لها واحده من ذون 3 اج اومو اسيون. نروح لهذه الكلمه واش راهم مزيدين لها اج مزيدين لها اج نروح لها اج صح. انا بالي بلي مزيدينها من التالي نروح نزيدها من هاني كتبتها. لاف هو الغاديكال هو الاساس اللي ما تزعزحش كاع ها هو وين لاف حطيته. ومن بعدها لازم نعاودوا نرجعوا فعل خاطر هذا راه اسم. انا نورمالمون راني حولت من فعل الى اسم. نروح نكتب لاف ونزيد لها بدل مو فيرب نزيد لها او ار. هاني كملت ليكزارسيس. نفس الشيء لو كان لقيتوها تكمل باومو تروح تحطوا اومو هنايا تحطوا الاساس هنايا تفصلوا الكلمه على زوج وبعدين تروحوا تزيدوا لها او ار. نفس الشيء بالنسبه للحتي نيميرو 7 قال لك غوليف دو تكست ان فراز ديكلاراتيف. فراز ديكلاراتيف معناتها جمله اخباريه صح. جمله اخباريه هذه انا عندي نعرف زوج عندي افيرماتيف يعني تجيب بوي وهي اي جمله فيها سوجي وفيرب وسي او دي. لا فراز ديكلاراتيف ممكن تكون فيها نيجاتيف. اوكي هو راه كاتب لي نيجاتيف نروح يجيب لي جمله اخباريه تاع النفي فيها النفي وحده نكتب واش نحوس نروح نحوس على جمله فيها نو با. راكم تكتبوا له نو با وتحطوها له نو اعطوني فراز. شوفوا هنايا لا فراز الاولى قال لك نو با اوبليي دو سو لافي لي ما تنساش بلي تغسل ايديك. نروح نحطها نو با وشنو اوبليي دو سو لافي لي ما. اوكي نلقاها في سموها باردون لو ديرنيير باراغراف كاتب لك لو سول نو لاف با الماء وحده ما ينظفش وحده. دونك نقدروا نحطوها ونقولوا بلي سي فري هي هذا الكونجيغيزون. نو
انا على بالي بلي الفيرب تاعي يكمل بو اخ ومع نو باينه. كي نلحق الاول نروح نكتب لاف، نروح نحو اخ ندير في بلاصتها او ان اس. جماعه كي تنساو او ان اس وتفوت تنساو حتى الضمير. شوفوا نوش فيها الان وفيها الاو وفيها الاس. او ان اس هذه كاع كي نسيتوها. نروح نزيدو لي بعدها قال لك نو لافون لي مان، بعد قال لك ايل معناتها هو صح. نروح نكتب هكذاك ونحل او ار وندير في بلاصتها على بالي مع ايل واش ندير او سيما افيك دو لو اي دو سافون. باراغراف على من قال لك remettre en ordre les étapes دو لافاج ديما، يعني روح رتب لي لي زيتاب مراحل تاع تنظيف الايدي. حنايا المراحل انا محفظتها تلاميذي وقلت لهم il faut يجب عليك نيميرو 1 واش دير اوفري لو روبيني، بعد ما تفري لو روبيني واش دير سموي لي ما، بعد سموي لي ما افيك لو يعني تشل لي يديك بالماء، وبعد ما دير سموي لي ما دير ابليكي فروتي فو لي ما ما درتش كيما فروتي لي زونغل اي لي دوا، يعني شغل تحك اظافرك والاصابع تاعك، بعدها غيسي لي ما افيك لو، وبعدها سيشي لي ما افيك لو سيرفيت، يعني شغل تنشف يديك بالسيرفيت. روح نرجع انا نبدا باول كلمه اوفغي لو روبيني، ما لقيتهاش، ما قاليش افتح لو روبيني، معليش بعد ما نفتح لو روبيني انه نخزر فيها اكيد راح نشل يديا. شل يديا هي سموي راهي موي كيما نفهمش كاع واش قالوا الاخر نفهم. هذه نيميرو 1 نكتبها هنا. بعد ما شللت يديا واش راح ندير؟ راح نابليكي لو سافون. نيميرو 2 ابليكي لو سافون. بعد ما ابليكيت لو سافون حطيت الصابون في يدي وراح نرجع نرغوي. بعد نبدا دوك واش ندير؟ نزيد نحك اظافري والاصابع تاعي. واش نقول؟ فروتي، شغل تفروتي. نيميرو 3 تبقى لي هذو زوج. بعد ما خلاص درت الصابون دي لازم نشيل يديا، دونك غينسي ليما. هاني درت هذه نيميرو 4. بعد سيشي نشف، جاي من كلمه سيشوار سيشي. نيميرو 5 دونك هانا كملنا. سوجي سي تري فاسيل.